እግዚአብሔር ይፈትዮ ለኹ እየ ልብል ሰብ ልሰብ ክፈትሎ ሰብ ክፈት ሰብ ለለ እግዚአብሔር ይፈትሎ በኋላ መግለጽ እዩ ማለት ወዛ ያፈደፍድ አይምሮ ያፈደፍድ ህማመ ወይ ደግሞ ባዕልና ንፋትዮ ለፍቅር ለኛ ስለዚህ ሰብ ምሰብ ከመይ ይፈቀር ሰብ ምሰብ ክፈቅር ከሎ ክንዲ ዓይነት ፍቅር አለው ልብል ዙርያ ክንርኢ ከለና ግን ግና ሓፍተያ አበይ ክረኻ ከመይ ይርገሮ ጨኒቁኒ ህዚ ዝሙት ለጨንቆ ሓጢያት ለጨንቆ ሰይጣናዊ ተሐሳሳ ለጨንቆ ሰብ ብዙሕ እግዚአብሔር አምላክ ካውዝ ነገር እዚ ገላግለና እግዚአብሔር ፍቅር ከይሃሎ ሰብ ይፈቲ سو كفت خلل لا بعين زموت لفت سو كم زي عين فقر الله مالت سلازي بنتاي حد ودي لحنتو قال بنتاي الفوتيل بنتاي فوتيل لا انا حسي قبلنا اذا قالس بنتاي فوتيل يتم غيزه تقاديم قال او زموت لا كم نغرات اندحل زنبل كوين تايبال حاجه زولو لغيزه لي خدسب ابرخ كون كل الكوسا غن خنغركم يخ او قبر كله واي حويين بيتي غويتايين بيتي 50 نور كاي لا حلف تاريخنا توقع لي بخيات الله ازي تخكلኛ لخونه بخيات يخونه سيطاناو لخونه بخيات سيطاناو لخونه فقر ايو مالت حاميمون هاللي بيزا خن عرد اننا لك حنت معت ليرد اخي حنت معت لير اخايو ايد لي كالي حتت كايو عقمته هالليوكا خدغفو عقمته زي هالليوكا لاله እግዚአብሔር ይመሐርካ ኢልካለ የተናገርከ ያሰ አውቀው ለኻ መገርካ ሓወየን በይተይት ብል ማለት ለግረ መገድና ኣብ ስደት ለለኻትኩም እግዚአብሔር ቤተስ بتخكل بحقي እግዚአብሔር አምላክ ባርኸና ወሉ ሰብ ስለል ሰርሐ ይሆነ ይልዓቢ ሰብ ብዙሕ ገንዘብ ስለል ጨበጠ ይሆነ ይልዓቢ ሰብ በበዝሕ ይሆነ ይልዓግ በበረከት ይልዓግ ስለዚህ እግዚአብሔር ከም ዝገርኩም ጠይቅዎ بسمع وولد ومنفس قدوس أهدو أملاك سلام እግዚአብሔር مسكلخاتكم يكون من العالم تركون እግዚአብሔር ቤተሰብ ናይ ቅድስት ንግሪ ማርያም ናይ ሓደራ ደቅና ቅዱሳን ፍትወቲ ከመይ ለኻትኩም አሜን ስለ ሁሉ ነገር እግዚአብሔር አምላክና ዝኸበረን ተመስገነን ይሁን ሕዚ ድማ ከምቲ ልሙድ ሓደ ትሑስተ ሒዝና መጺና ኣለና ንስውን ፍቅሪ ይድልዩ እግዚአብሔር አምላክ ለኹላና ፍቅሪ ያድለና ፍቅሪ ማለት እዩ ፍቅሪ ክንደይ ይኽፈል ዝብል ሓሳባት ካብ ሓሊፉ ለለ سناي الخونه فقري لنا اكل الخونه فقري لنا نناغرو ወይ ደግሞ ዓለም ፍቅሪ ላ ተናገሮ ሁሉስ ፍቅሪ ዲና ማን ልብል ሓሳባትና خنلعل እስከ ዓመወዳታ ትሕስተና ተከታተልና በስም እግዚአብሔር ንጻውዕትና ነቅርብ ፍቅሪ ማለት ታይ ማለቲ እንድሕሪና መጽሐፍ ቅዱሳዊ ሐሳቡ ፍቅሪ ማለት እግዚአብሔር ይበቀታ ቅዱስ ዮሐንስ ከም ዝነገረና መልእክቱ ማለት እስመ እግዚአብሔር ፍቅሩ እቱ ይብል قدماي يوحنس مالتيو 4:8 اسم እግዚአብሔር سي فقر እዩ فقر ማለት እግዚአብሔር ማለት ከ فقر እዩ ስለዚህ እግዚአብሔር መፍቀር እዩ እግዚአብሔር ተፈቃሪ እዩ እግዚአብሔር ፍቅር እዩ ሰለስቲዩ ባዕሉ ይልሕዘ ጎይታ ማንም ሰብ መፍቀር ኾን ይኽእል እዩ ተፈቃሪ ኾን ይኽእል እዩ ፍቅር ኾን ግን ይኽእል ለምንታይ አመንጎ ፍቅርን አመንጎ ተፈቃርን አመንጎ መፍቀርን ፍቅር ልል መተሐሐዝ ይለተሐዘው ማለት እዩ ስለዚህ ፍቅር ማለት እግዚአብሔር እዩ እንድሕሪልና እንደገና ለለገነው መጽሐፍ ቅዱስ ፍቅሪ ተዋሂል ተጸውዕለ ብዙሕ ዓይነት ፍቅርታት ከአሎ እዚ መሰረት ገርና እግዚአብሔር አምላክ ካፍተን ሕግታት ካፍተን ትእዛዛት ካፍተን ናይ ዘላለም ህይወት ከውርስ ታልኸላ ትእዛዛት ሲ እታ ቀደመይቲ አየን አያ ኢሉ ሓደ ሰብኣይ ጥይቆ ለጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ሞ ጎይታ ለደታ ይብል ክልተ ዓይነት ፍቅሪ ይነግሮ ክልተ ዓይነት ፍቅሪ ታይ ማለት እዩ ፍቅሪ እግዚአብሔር فقر حاوي ولما فقر بيصي تانا مجمريا افقروا لእግዚአብሔር አምላክከ በኩል ልብከ ወኩል ኃይልከ ወኩል ነፍስከ ወኩል ህሊናከ ذاتي ትእዛዝ አባይ ወቀዳሜት በሁሉ ኃይልኻ በሁሉ ልብኻ በሁሉ ሐሳብካ በሁሉ ነፍስኻ በሁሉ ጉልበትካ ለእግዚአብሔር አምላክካ ፍተውዎ እዛ ትእዛዝ አባያ ቀዳሜት ለያ ህዚ አባይ ለያ ቀዳሜት ለያ ኢሉ ይናገሩ ምክንያቱ ላል ቅድም ላይ ላይ ቀዳማይትያ እንደገና ቀዳማይ ከይንኑ እስከ ጋጥም ስለልከለለ ምስተቀዳማይትነት አለለ አባይ ለያ ለዚህ አትፈልጽ የላይ ልትቀድማ ላይ የላይ ተዓቢ ያለ የላይ ይሉ ይነግሮ ካው ወካልታሂ እንተ ተመስለ አፍቅር ቢጻከ ከመነስከ ይሉ ማቴዎስ 22 30 አንተን ሮ ኃይለ ቃል ለተኸለይታ ነዓ አትመስል ይሉ ቀዳማይት ይሉ ኻለይቶስ ይخላ እንደገና ለለ አባያ ይላ ግን ለአትመስል አባያ ግን ለአትመስል አብትሕቲ አኺና ፍቅር ሓው ፍቅር ሰብ فقر عركي ويدما فقر بيص لكل سب مفتاح مالتي زيني انت فقري كاو بألا كليتي تزازات تسوقل اوريتو نوياتي زخونه يكون عينت فقري زخونه يكون نافقر منقدي نافقر مفتحي ويدما بزعا فقر للناغر مصحفتن بزعا فقر للناغر ممهرانن ليقاونتن بزعا فقر للناغرو اوريتن نوياتن حديثاتن ملكتات حوارياتن
نايلك أنت أستمر بمولو عاوزن كل التزيئ اللي تسقلي تسقلوا أوريت النويات المالت حق مسيا النويات نسي كم زلخون أغحى أو لخون سانت أجرك أو لخون بتخان تنطلق كله إذن كل ما تحفت له عاوزن كل التفقري تنطلطيلن ويدمو تعاقيون تأثيرن لله تأثيرن تسقليلن تأثيرن الله تسقيلن الله تتحيزن الله تجبيتن الله يلو قويتا يناجر مالتي سلازي إجزاهير يفوت يالله إياه ليرسل لسه كفت الله سو كل بفت سو لا إجزاهير يفوت الله بخان مجلس إياه مالتي سو نافتها إجزاهير يصل الله عليك علي إجزاهير ناصر أخاله لا سو يفوت الله عليك علي كل تي تناصاصيلو أي الرخوي بيتشا منود مجمرتان كتحزل الله وجين نافقرنا ما أخل جين إجزاهير كخال خلوا مالتي بفلاي لسه يفوت الله حواي يفوت الله ناله نجرجين كمان إجزاهير حجوز على خير سوله سلول الله أما ودات خرينا السوق قصينا خرينا حال ساعات لله نجزاهير فقر لنا نقوله جين حاول صلوا ساعات لله أنا كو حواي فوتية أنا كو حفتي فوتية أنا كو كل فقرية يقول ما جين حق إجزاهير أو هو البهالي اللي تزاز إجزاهير البهالة أو هو اللي نجزاهير فقر البهالي اللي سلازي نجزاهير فقر حديكا ناس فقر البهالي اللي ناس فقر حديكا له نجزاهير فقر البهالي اللي مالتي كل تي أنزين بحر إن راكا خامس جاي كم نفسي تواهيلو ينجر مالتي كاوزيل تلعله مالتي كاوزيل تلعله أفقريلو أفقر زلسة سرنا يطرح يزفلتيو أفقر للسه استيطرح يفلت سرنا يطرح نوعية مبتاتنا نزقفعهم نزوقعهم نزساددهم لصليو نزرقمهم نمرقو كم تناي قدس مصحف قال مالتي سرنا يطرح يوهلين أول الله سرنا حسا طرح يملحسو فقر جاهرين فقر سوون الله سلازي سو تصلهم سو سلال تصلهم أي قدشي أي كنقي نساتهم لسه خايس أولو طرح يملت أنكو مالتي سلازي أفقر للسه سنة يطرح يفلت بلنا كاو سلا يلو سنة يطرح سلت فلت سلا أجينا له خالي أكوي لخنا فلتت كافت سنة يتقارن لخنا لينور أهلنا خالينور حسب كفلتك يدل مالتي بزعل فوت خايس أسي يقول لك فوت يلا خنبر خمسة كويل لك فخالي أبهنا بزعات سوس سنة يخاط راح تفلت نيركا أكوي لخاتير كاي مكور لا مالتي سلسلة سلاي أم جمرة أبنان الدنان هيوان أدامن هيوانن زقات مسرح لزيو سنايت راح يفلط نيرم لشوعات عمد بخوري كوري لو يسم زقات أقوانات يفهم برهان بوري هلو مسجاهر ينور نيرم نجرج كالي فلتت كفلتهم دليو نعونيو كهذا سلسلة زيات ولي خمسي سناين أكوين كتفلط يخميلو رخاز نام جمرة فلتتهم سنايت راح نيرو يسأل سندحر والعجين تهجور له أكوين خانة فلتت كفلتهم يو مالتي نعون قدس مفكرة أو قدس سلمان تايورسي وزي يفدفد أيمرو يفدفد همامه مالت فلتت لوسخسي كينكاتي وسخ فلتت لوسخس مكراي وسخيل فلتت لوسخ البهلة تايو أرس سناي لتكن فلتت ليخنس أفتر أس لتكن فلتت لا يتكن فلتت مالتي أفتر أس لتكن فقري لا يتكن فقري أفتو سرناي كرداد أفتو تركي حاتيات عبرها إنها لغة سلامات توسخلمو بدحري كينكات توسخ مالتي كينكات يحزل كاوشت خا مالتينا سلازي أفقر زل سوينا كينكات يولني تخكلني أفقر الله لبهر سو تايولي كينكات يولي مكرا يولي ناوشت حمام البهر يولي لمنتاي كالي فلتت يولي مو لمنتاي فقر طرح الى الله مايلو فقر طرح نديو مالت سو يفكر يو እግዚአብሔር ላይ ፈቱ ማለት በኋላ ይባላል ምን ነው ማለት እዩ እግዚአብሔር الله እግዚአብሔር ልቡ ይሮህ الله እግዚአብሔር ውስጥ حدير الله እግዚአብሔር ውስጥ ለሐደረ ሰው ነው ትርግዘ ብርሃን እዩ بدقة سقاي كرخو يخلي እዩ بزح فتنا خقاطمو يخلي እዩ بزح مكرا خقاطمو يخلي ناوشت البال مكرا ግን ይውል ناوشت البال ጭንቀት ግን ይውል ማለት ስለዚህ እዙዩ እንባርከስ أو زريا فقر እግዚአብሔር ቀጻል خالي عينت خالي خفال ክንወፀይና حز نريان ግን فقر እግዚአብሔሪ فقر ሰው አብልል ውሽጥ ኮይንስ ነገር ግን አፍ فقر ሰብ بعلنا له عنا خلفات خلنا هذه كهانا لا እግዚአብሔር لخد فقرنيو كاو እግዚአብሔር لا انا المص فقرنيو እንደገና خبعلنا له علنا نتوارارسه ወይ ደግሞ بعلنا له علنا نفات يل فقر لنيو ስለዚህ ሰብ ከመይ ይፈقر ሰብ ክፈقر ከሎ ክንዲ ዓይነት ፍቅር አለው ልብል ዙርያ ክንርኢ ከለና ግን ክልተ ዓይነት ፍቅርታት አለው ታይታይ ልባል ድሕሪና ሰብ ለሰብ ማለት እዩ ካብ እግዚአብሔር ላና ልመጽ ፍቅሪ ና እግዚአብሔር ፍቅሪ ንሕና ላ እግዚአብሔር ንወስደ ፍቅሪ ላይ ኾነስ بعلنا له علنا ኮይኑ ነገር ግን ትክክለኛ ለኾነ ፍቅሪ ሓሻው ለኾነ ፍቅሪ ልጠቅሚ ልጎዲ ዓይነት ፍቅርታት አለው ማለት እዩ እዚ በቲ ሕማቅ ለኾነ ወይ ደግሞ ተእኩይ ለኾነ ንጀምርሞ ካብ ብሰናይ ክንድምድሞ ማለት እዩ መጽሐፍትና መብዛሕትኦም ለከም ኢሎም ይምልኸዱ صادق سلسي شو عتجزة يودقمه شو عتجزة يلعال يلود إنبي شو عتجزة تلعلي شو عتجزة يودق إليه يودق أي مالتي
ስለዚህ እኩይ ለሆነ ፍቅሪ ከመይ ይግለጽ ኣብ ክንደይ ከይኽፈል ልብር ክንሪኦ እሞ ብድሕሪኡ ላፍቲ ቀጻል ለለ ሰናይ ለሆነ ፍቅሪ ንሕና ክንገብሮ ግብአና ክንሰርሖ ግብአና ፍቅሪ እውን ክንከር ማለት እዩ እቲ ሓደ እኩይ ለሆነ ፍቅሪ ታ እዩ ልዝሙት ዝሙታው ለሆነ ፍቅሪ ሓደ ወዲ ለሓንቲ ጓል ለሓደ ወዲ እትደልየሉ ፍቅሪ ማለት እዩ እዚ ከዓ ዝሙታው ናይ ዝሙት ፍቅሪ ይልበሃል እዚ መጽሓፍ ቅዱሳዊ ማስረጃ እዩ ወወቱ ለአቤሴሎም ወልደ ዳዊት እህት ሰናይት ፈድፋደ ወስማ ትእማር ወአፍቀረ አምኖን ይል ካልኣይ ሳሙኤል ምዕራፍ 13 ቁጥር 1 እንረኽቦሲ አቤሴሎም ልበሃል ወዲ ዳዊት እዩ ሓፍቱ ለለ ትእማር ትበሃል ጓለቡ እዩ ጓልኒያ አምኖን ለለ ወዲ ዳዊት ወደቡ እዩ አምኖን ወደቡ አቶም እዩ አቤሴሎምና ትእማር ግን ደቀቦ ደቅነ እዮም ስለዚ እቲ ሓፍቲ አቤሴሎም ጓልኑን ጓለቡን ለኾነ ትእማርሲ ጽብቕት ነበረት መልክዓስ ጽብቕት ነበረት ቀያሕ ነበረት ብጣዕሚ ለለ ተፈታዊት ነበረት ይብልሞ ብድሕሪስ መንፈቲዋ ይልሎ አሙኖን ፈቲዋ አሙኖን አፍቂርዋ ለምንታይ አፍቂርዋ ሓፍቱ እያ ከም ሓፍቱ ይኾንት አፍቂርዋ ታይማ ብዙሙን ዓይን ሪእዋ ምስኣ ዝሙት ክፍጽም ምስኣ ሩካቤ ስጋ ክፍጽም ደለየሞ ብድሕሪኡ ግን ተጨኒቁ ሓዚኑ ሓደ ዓርኩ ነይሩ ታይብሎ ታኸንካ ዳ ተጨኒቅካ ታኸንካ ትጨናነቕለኻ خلص አይ ለትእማር ደለያ ግን ሓፍተያ ኣበይ ክረኽባ ከመይ ይርገብሮ ጨኒቁኒ ኢሉ هذا زموت لجنقه حتيات لجنقه سيطان أو تحساس لجنقه سبوزح يجزيه أملاك كوزنا جرزي جلاجلنا سلزي زيم سخانة جن أتي عرق ولا لح ما أغلقنا عرق نيرو أكيد لخانة فقر النورة مالتي بتخكرني على خانة فقر التراخو ولا خلاص بأكيد لخانة تحساس للرخو سلزي الستايلوا حامي ميرك هالرسمه بدحريو وأبو خراوي كمصيو تمر حفتة ياتل عليني مقصر حلي تخلصني تبلعني تستيني تكان خان النورة داوت لا لتمارك إذا زايو أو مسمطت جين بير كله مسقطة لا أحس كاب حيل دل خيط في الصمي يولمو يو كم تلتها لي جبر داوت لا ولا وآمنا نودي ولا يززق تمر لا وتأتي ونحن مسأتيات اللي بالله على ستة تقررله مسألة مثل اللي على ستة مستقرة بس طالع مستتها لا ده جنا بحيل حزة حداك حفت خاكو إيه ده جنا عاد إنجلية كبرنا نصنع حليل نبر سوية بيزاح حدا كتولا خلا خصام عايخ عليه بحيلي نوع لديليت نوع لفتوتي في الصف سلازي بتعمي فتوى مالتي لمن تاي فتوى هاي هذه لزمت بزحات ودات كم زي عينة فقر لهم لبزحات حاتنا أقولات دك أنستير شو ودون صبق فقري فتاوي ناموسلو طعيات ناموسلو نبتاللتي شفتي بزحات ودات له دك أنستير بقولك مالتي سلازي حدا معقني حدا تخكلني عليه هنا ناجيهر ليه هنا قوم نجر ليه يقوله زلق النت ليه يقوله كسل النت ليه يقوله ولا تحل ولا لا عقبر ليه يقوله هيوت لنبر سو حدث ناجزاير فقر خيهالو سو يفوتي سو كفوت خلل لا بعين زموت لفوت سو كم زي عينت فقر له معناتي سلازي بنتاي حد ودي لحنتو قال بنتاي الفوت يلا بنتاي فوت يلا لا حسي قبلنا اذا قالس بنتاي تفوت يلا يتم جيزه تقراديم كلاو زموت لاو كم نغرات اندحله زنبل كوين تايبال اوكي شيطاناوي فقري اغزابيهراو لخونه فقر لخونه شيطاناوي لخونه فقري طقام لخونه غداي بسجا يكون بنفسي من عائلة بركة هو كلي خل فقري الله مالتي حدا اتخلعي لسحتت لمسحات لفوتو خاسوات مالتي تاي مالتي زي لا اتي اتوم هايمانوت كوينو كهايمانوت كايو خاي جين هايمانوت كنكا هايمانوت هاو سنه مغار لخي تقبر كهايمانوت ان هلخ انا هايمانوت بركة لخي تركلو غورها بزموتون بالتفعالي فقريو اتخلعي لا جين بهايمانوت كالو مصخا يفوتو خمو جين مصاصومسي طوامس أكايدومس فقرامس كهاي مرد لخوصها مالتي زي خا يهودام 10 تخلته يهود معرفه حدث للخونه يهودا قطر 10 تخلته تايبل قلو امنتو الا بفكره افكركم كما يحسوتكم زياتهم سيبل قطر 10 تخلته ناغر كله تايبل زياتهم بتفقري الا افكركم كما يحسوتكم بطعميهم الفوتوهم بطعميهم لفقرهم ነገር ግን ለፍቆሩኹም ዋና ምክንያቱም እግዚአብሔር ተፈቀሩልን አዩሞ ስለዚህ ሓውካ መፍታዊ ስለፍቀድ ሓውካ መፍታዊ ሕግ መጽሐፍ ስለለኾነ ሓውካ መፍታዊ በረከት ስለለኾነ ሓውካ መፍታዊ ናግዚአብሔር ኃይል ኸልግለጸሉ መንገድ ስለለኾነ ሲ ሓወይ ክፈተለኒ ኢሎም ነው ይኾነ ለፈትኹምስ ታይማ እኩይ ብዙኾነ ፍቅሪ ማለት እዩ ንሳቶም ምስቲ እኩይ ለኾነ ሰይጣን ተራኺቦም ኣለው ምስቲ መስሓት ለኾነ ሰይጣን ተራኺቦም ኣለው مستول ولا شيطان وديقوم له أو وديقوم له ودقو صحيته له صحته تبالاشيهم له خبالاشيو وطيهم له وطو
تخوصو كهمز غيرهم يفوتوهم يلو قدس هنا خمس غير يقلصلنا سلازي وتر غيزه لانا القرصات كم يعني سوات يوم يهزي انديا بمتالل بزخونه قال يل متالل بزخونه قال يلي يقلص قدس باولس بتحتنا بتعقستي انديا حر حر غيزه بتحمل يقرب نحنا هيمانه ناس ناينا يبلص هيمانه حنتيا تحنت هيمانه لنا يا نعنا زبلص هيمانه لا يلي ግን بفقري بخالي سيتهم خالت فك ايورصنا بسرق قارو خلو كوتهم بريسانت ديوم خالت ديوم بزحات عيناتات نايمنا درجتات لولوسي قرب كور خلوك فقر كو امسوخها يو تاع عينات فقري يهز يهودا الغلص فقري يو لا اتو مسل خون حيزم ور موصص ነገር الله كاها خل دليو ነገር الله كاونزي صصر هيكا ورق مركا مالتي ان اخا فقر هيوم ወይ ደሞ ጽቡቅ ኾነ ነጋግራ هيوم ጽቡቅ ኾነ አቀራራዋ هيوم لبلع هيوم لسته هيوم ገንዘብ هيوم خالي ነገር هيوم ድልየትካ ፈጽሞም لጎደለካ ነገር ሞልዮም بعلخ ايون غوزخ خاو استخاله العلم ገንዘብ العلم هافتي العلم مدراو ነገር ይخصخ ስለዚህ مدراو ነገር ለኾነ هيومخ نعخ سماياو እንድሕላ بعلات مسحومخ خاصيوم الله وتريفوم الله ስለዚህ እዚ ንምርካው ዳንበር بتتخكلኛ ለኾነ ፍቅሪ ይኾን ይልፈቱኻ ማለት ከሃይማኖት ለኸውጽኻ ላየና አይውልኸሞ እሺ ክትሎም ከለኻ ወቅት መጽ ከለኻኩሞ አነ ለህካ ነገር ክትቀበል ከለኻኩሞ ተን ነገርኛ ታይ ሃይማኖት ካው ለይተረደ አው ቀልቀል ጸንሐ ሃይማኖት ማለት ታዩ ጥቅሙ ታዩ ካው ተወጽኻ ጉዳት ታዩ ለይፈልጥ ሰብለለ ጾይ ሸለል ይኸድ ማለት ሸለል ይኸድ ና ሰይጣን ጥበብ ሓደ خفتي ابولي كدان ارويه ناتهال صواع እንደገና ወራ ዮሐንስ ይኹን አልተፈላለነ ሐዲስ የነ መጽሐፍት ለለ ጋኔን ዲያውሎስ ቤልሆር ሰይጣን መስሐቲ ውዱቅ ተዋሂሉ ለፍለጥ ሰይጣን ተሐደጥወው በአሩየ ተመሰለ ለሐደ ነገር ታዩ አሩየ ለማጽ ይሰውነታ በጣም ለማጽ ማለት ለማጽ ከም ሆነ ተላለ ሓደ ጊዜው ገጠር እንዲያው ታየጋጥምዩ አደታትና ለበረኻ ወይ ክጻህያዲዩ ወይ አው ጊዜ ዓጽ ዲዩ ልጽደሉ ወይ ለኾነ እخلውሉ ኮል ጊዜ ቆልዐ ንቅብጥ ይብላሞ بدحريو ساتن سرحنا سرحه اريو يمصلف تقلع على اريو غداتو طقم سلا يفلط يحزو كمل سلاسلتل على حقف يحزو تقلع كمل سلاسلتل على بتعم يلسلس كاوغين ولا لسلاسا يخون بر لسلاسنتو غين مرض اوشت لله مرض غين يطفل اوشت بزعوي مرض له بدغغين لسلاساي كافتن اريو صاي حدا زيو شيطان ولك خمزي لادم يواني كمي كانوا صحتم نفلطينا اوشت لحزو مرزنيا اتا مرز حاويو لسلاسا بلخونه አሩየ ሰውነቱ ለስለስ ካም ለኾነ ደጉ ለስለስ ካም ዘኾነ ውሽጥ ግን ቀታል ለኾነ መርዝ ካም ለው ሁሉ ሰይጣን ለሐደሮም ሰዋትን ለለ ደጉኦም ለስለሳት እዮም አና አራአዮም ለስለሳት እዮም ና መስማዕቱ ሁሉም በጣም ያዕቢ በጣም ጸጥ ለም ይሰምዑኻ እንደገና ለለ አነጋግሮኦም ለስለስ አቀራሮኦም ለስለስ ለጎደለ ከልመ ብላ ድልዋት እዮም ታይ ስለ ለኾነ እንድሕሪና አውሽጢ መርዝንያ እዛ መርዝ ለኸይት ፍለ ብዙሕ ነገር ይሽፍንዋ ብዙሕ ነገር ይጥቅልልዋ ጥቅልሎም ካኡ ዛ መርዚ አብዛ ውሽጢ ፍቅሪ ወይ ደሞ አብዛ ውሽጢ ለስላሳ ለኾነ ተነጋገራ አትሒዞም ይውኻ ማለት ትፈልጡ ይኹም ለለ ለብዙሕ ለሓደ ኪሎ መዓር ንሽተይ መርዚ አታኽላ ብኺሎ ደረጃ መዓር ይበዝሕ ንሽተይ መርዚ ታልያታ ግን ታንሽተይ መርዚ ለሓደ ሰብ ተቀትሎ ማለት ስለዚህ ከምዚ ገይሮም ልፎቱን አካላት ሰለው እዩ ስለዚህ ቅዱስ ጳውሎስ ታዩ ተተኻኢልኩም ምስ ኩሉ ተፋቀሩ በለ እንደገና ካሊ መልእክት ለለ በሃይማኖት ንዘይ መስለካ እዚ መልእክት ሒዙ ላኻትኩም ንዘይ መጽእ አብን ወልድን መንፈስ ቅዱስን አውል የለ ሃይማኖት ለይውሉ ነገር ድሕነት ለይአምን ነገር ክርስቶስ ለይተረዳ ካብ ሃይማኖት ለውጽካ ካብ ፍቅር ቤተክርስቲያን ለውጽካ አካል ንሕር ኮይን ለለ ግን ካብ መዓልካ ኸይትሎ ተባሂል ለለ ተነጊሩ ስለዚህ ክልቴን ቃላት ካመ ገርና አናጣዕመን ምስ ኩሉ ተፋቀርለ ተባሂልና እንደገና ፍቲ ለካ መዓልካ ኸይትሎ ለለ ተባሂልና ምስ ኩሉ ተፋቀር ማለት ታዩ ሓዊርካ ምንጋድ ሓዊርካ መስራሕ ሓዊርካ ምንባር ሓዊርካ በምድራዊ ህይወትካ ወይ ደሞ ና ምድር ነገር ና ዓድኻ ነገር ምምኽኻርን መረዳዳእን ሓዊርካ መስራሕ ይከኣል ኣብ ዙርያ ሃይማኖት ክኾን ከሎ ግን ንስኻ ከተረድኦ ልትኽእል ዓቕሚ ተሃሊካ ጽቡቕ ዓቕሚ እንድሕለየላ ካልእ ግን ምን ነገጋር የድሊ ካብ መዓልካ ማለ የድሊ ተባሂሉ ብዙና ነተዓረቑ ስለዚህ ንእግዚአብሔር ቤተሰብ ፈተውቱ መሲሎም ካብ ፈታዊና ለርሑቑ ሰባት ኣለዉ ጠቐምቲ መሲሎም ካብ ጠቃሚና ጎይታ እግዚአብሔር ልፈልዩና ሰባት ኣለዉ እዚኣቶም ከዓና ሰይጣን መልእክተኛታት እዮም ስለዚህ ይፈትዩኻ እዮም ነገር ግን ይፈትዩ ካለው ግን ናው ዓለም ዑላማ ኸእትዩ ካስለደሉ እዮም ማለት ነው ይሕስሮም ለለ እንደገና ይስልኪዮም ሰይጣን ለአና ልኸጥፈና ለአና ልኸጎደና ብዙሕ ዓመት ይጽዕር ኣይደኹመይ ኣይስልኪዮ ለምንታይ ናትካውድ ጥራሕ ይልር እንበር ንስኻ ብጣዕሚ ጽንዓትካ ርእስ ተስፋ ይቆርጸልካይ ማለት ስለዚህ ወጎንና ያለው ሰዓት
كنستوعب يقبلنا بفلاي إذا حزل لنا يا زمن كبير لخنا زماني تعرك خا أبي كم العلو إلى خامل حد ريف اللت مسارح خالته أمر له جدا يخوني بيستوى كايته أمر له كايته أمر له بتعمل خبدي أو حنت جزا تحدى نايت حدا درجة تختاري تحدى هيمانته أرثوذكس يخون تحدى لنا بروتستانت تختاري تحدى لنا ناي كاثوليك تختاري تحدى لنا ناي إسلام تختاري زيهم كلهم جد أو حنت جزايا اسكع خند زي حنت جزا سلست رعته ناي إمنة تختلتي لخطلوا إمنتات تفعلالي لخونوا اللي جيزة ناس إحنا لنا مالتي سلازي مستوى على اللي جيزة سلا لخنا مستوى على مري عدلنا حدا كهيمانة كاوتيب كصحة خالد دولي عينة فغريو يتصال سايلة لمولع عيدهم حفتام يخا لولع على ستن يكا بوزح نجار لبوزح الكافل صقان يكا سلال لك طرح الفوتو خانيو هذه سلال لك مفتايم صقام يولي أفت مفتاي يخوني صقام علامة فقريين صحة لخنا فقرين مالتي بخاري بهالات أيا كول علم يقارو خامو ويلم خن من الناس بعلنا لخن كون دخلينا خن حزر قبنا حال حريزة أو ما عدينا خر ولا يتقال قال الساعات كم يلم يقارونا خون يخليهم نحن لخم عينت أقرار خيه اللي لنا لمن تنقعيتي علامة نازل فيديوز علامة سلزي بقى أول لا عجيزة اللي ولا على استولى لك عجيزة يقاروها جنزة ولا لك عجيزة يقارو خامو كاو جنزة كاختو دخلها هفتام نيركا دخل تخون كلها مولو نيركا قدر تخون كلها كين وكله فح يقول فح بقى صورك مسخات طولوا لي اللي زي خارينا هنا أم مصحف اليوم مالتي مسئية ولنورة أو مسئية ولنورة عرفته أو دأية ولنورة سرحتنياتات أو دأية ولنورة للمنو أو دأية ولنورة هذي كندزي لي بهالقطر صفر لي ولا هذي يا منيرة إيوب عصر طرق وديو حافته توديو بعلله بحمام توقعه أو زحرة جازي خات خلوا زفتنا زي خرك وخلوا جن كلها فحبتنا يا مالتي سلازي خمسة عينة فقر لل إذا خاطر يبهل مدوين عن لنا مدو من تاي مدة أوكي أو زخانة فقر مالتي أو أوكي أو زخانة فقري كاو لسلطاني للفتوى كأكلني أو سلطان نهلخا قويتاي أو سلطان نهلخا بالآخر المسؤولية اللي كما خلوا ولا المسؤولية اللي سمي أوصلك سمي لا يقول سمي أوصلك قويتا أنا قال قويتا ملاك قال قويتا رئيس دوري ويخون قالت بيتك كانت بعالم تخين لا صور باران باراش جراز ما كنا ولو هم من تايسك على اللخا أو سلطان سك على اللخا كاو سلطان ورد تلكاجين كاو سلطان أرى جنات يوردك يورد ليه دقيمات ودي ليو كاو سلطان ياخد دقيو مستهالة مر إن هذا تاور قدام صرنا نحن لخن فرم ويلهم للش صارت له وزحاتيه تايسل الدولي ندحرينا كقدم كاله سلطان كاله مثلاي ناتك سلطان تطقيمم حساب لخصاخو عدليتهم لخصاخو لقارو خاصوات مبر لا أخافوتيهم كدقفها حساب كافوتيهم عايزوها خولوها مقعة فقر اللي زلق لأن الله فقر اليوم يخلي قاريهم خمالتي سلازي سلطان لمتكام يلو لقار السولة بزحيو أو جيز سلطان قويتين على النار كان سلطان كود دخلت هوانا معزوي تايا أو سلطان نهال يخلو لحناريو ومن على النار سب كان سلطان ودق مصار كاله كامز ودق يا أمس تاي وزحي لبهال مساري وزحه لبهال زوم سايكو مكيم ويفت سلطان لله سب ممكاري حدا قالات من نجاري خبيدين على العالم بي بزحنا جركو إلى بلاش نيرو بزحنا جركو يوديقو بزحنا جركو يو بلاش يلنا وزخاوينا إلو ليه قاسي ما مسجن لي تروح اللي من قد تطلع مالتي عليهم كم زيه سلازي سلطان لما تكمل القرار سوله له حدا زي قعدت هاي بهال أوكي لخانة فقري سيد أنا ولخانة فقري مالتي كأو حمشاي اللي تايو فلتت نموسى هاديله فلاتي خا مهوري خا سلازي ناتكا فلتت لموسى تلامه ميصوم كبارو يمدر لما أتقط كوينه قاروها بيتنات كافلت طبيلهم لا أخلو موجودها موجات ما تجمع يولي لا خاتم ماهيرو موجودك خلوا يو لا صي كافتنات كافلت توسيدس عندنا بوتي خوين لا أخلو مودا قل صعير مالتي فلت تول وصل للجيزة بتعمل فتوكا مسوسة دكالة لا مسقار حكالة لكن لا خير فتي تايلكا من عاز عنات كحمق لو وقع نات كود قتل منا اللي قالوا كهم زي كويو ساعتهم كنا قدم يوم دقيم زمانهم حليفي دقيم أريقهم يوم عدم أمود يوم زماناوي يخوني غير كاوي تمهير الجرم نجار كم غير كخندلوا صح صح بس يمهيرك ስለዚህ ፍልጠት ካለ መውሳድ ለጋሩ ሰዓት ለሎ ዝሮ ግን ጥቅልል በዘረ መልክዑ እግዚአብሔር ዘሃካ ፍቅሪ ዝጸጋ ንስኻ ለጥረኻዮ አው ህይወት ካለሎ ጸጋታት ብልተፈላለየ ማለት እዩ ካፍታና መጀመሪያ ፍቅሪ ና አሙነን ፍቅሪ ለዝሙት ይለ ለሐሰካ አው ውሽጥ ካለሎ እግዚአብሔር ለሃካ ጸጋ ናተማ ጽቡቅ መልክዕ ነይርዋ እዚ መልክዕ እዚ ለኻ እግዚአብሔር ተዋወ ተጸጋ እዩ ስለዚህ መልክዕ አስካዕ ልረክብ መልክዕ አዶሊስ ትልደለይ ሐሳብ ዝሙት እስካዕ ልፍጽም ፎቲዋ ወድሕሪ ሓዲጉዋ
كوا حليف له توم لسحت أكلات لسك على سحته يفوتوها مسطحتها لا أجرا مسودة خلا حريقهم خا يخدو لسلطان يلوم القارو خا سلطان كم صور كالله حريقهم خا يخدو لولا علم يقارو لولا مسطان كم صدق خلا حريقهم خا يخدو فلتت كلام موسى يلوم قارو فلتت نظام صور كا ويدوم برجاندي بلتفعل على نجار خام تخون كله خلا لا زياتهم لا لو هاوي زنا ما يأكلوا زنام للهسي ما يكال يوم خمس بهل خمس عينة فقري أكل خنا فقر الله مالتي أزي تو أكلنا حمق له خنا فقري سيد أنا وله خنا فقري نارينا للناس كحزي كواحد لما تايكن رأينا مالتيو سنة له خنا فقري تي نحنا خنكونا لجبنا أفتم لحلفوا فقرتات نحر نيرنا سوات كم غيرهم لرئينا وين نحنا لخال السوات كم عينة نفتي ويدوم منفكر نحر كنا كاو خنوات سمو كاو وطينا قلت تايكن كوني جبنا يهزي كافتو خنوات لجبنا وطينا كن صرح لجبنا خنفكر لجبنا ويدوم خنحزر جبنا فقري الله حدا نستطيعو تجواراوي لو خنا فقري البهن تناق عنته كلن كابدق لو خنا نبر كاوست لو خنا فقري خنا ينيرن تلعنته لرأنا اتنا عنته افاوي ودوم نغغراوي لساناو لو خنا فقري نبر تجواراو لو خنا فقري خنا ينير حازق النوري تجواراو لو خنا فقري وزي كا قدس يوحنس ومولخ تصحفلنا هايله قال له نسون تايل تجواراو لو خنا فقري مالتيو أهاوية إن تفكر بقال وولسان زانو لبمجار وبصدق حق أني بزخانة تجار نفقر دامبر بقالن بلسانن بنججرن أي نفقر يلو حستوان خبرين يهزي تجار أو الخانة فقر بتعمي يقرر له يفوتي أي طولة أو جزء أو جمجين يتوضح لي يفوتي أي طولة مزحتنا مالتي بيتساو حاونا ولادنا بيتساونا عركنا بزح سو لتتقام خلي أو جيزة أقامو أو جيزة حمامو حكمنا ولد ليه جيزة رديته ولد ليه جيزة جنزة ولد ليه جيزة حاجة ولد ليه جيزة لي خرسة كأورخ خن كل الإكاسجين هنا قرقم يخلي أو كأورخ كله واي حويا بيتي 50 ورك هاي لا حلفة تاريخنا توقع لي بخيات الله أزيد تخكلني لخنا بخيات يخوني سيد أنا ولخنا بخيات سيد أنا ولخنا فقر أيوة مالتي حامي من هاللي بيزا خن عرض أننا لك حنتم على تلير أخي حنتم على تلير أخيو تايد لي كالي حاطط كايو عقمتها اللي كاخ دغفو عقمتها زي هاللي كالله እግዚአብሔር ይመሐርካ ኢልካለ የተናገር ከያሰ አውቀው ለኸመ ገርካ ሓወየም በይተየት ብል ማለት ስለዚህ በተግባር ነፋቀር እዩ በተግባር ጥራሕ ላይ ሆነ በህይወት እንዳሃለ ማለት መስማትካ ሁሉ ይፈታው ይኻ ወለድታ ይብሉ መስይልኩም ክትፈታ ተደለይኻስ ሞት ይብሉ ክትፈታ ተደለይኻ ሞት ቶማይትካ ታይ ማለት እዩ ሁሉ ይፈታው ይኻ ቶማይትካ ጸልአየ ለኻይ ቶማይትካ ሁሉ ጥቡቅ ኢለው ውግዕልካ حماق لو وقعت هالليكواس قلت له خنا بدل تبدل كاي ايو حماق لو وقع الكامبر لا اخا لا يفلطك حماق يوقع لك لا يفلطك طبق نجر لا يفلطك لا لكن ابيت كام يلرس اينير منو لا يفلطك ولا ملك خريط طبق نرس اي خطبها مالتي سلازي مسموتنا لا يخونه بهيوتنا بافي بنغغر لا يخونس بمنتاي بتغوار كنفقر كم زغبنا سناي لخونه فقري كام ايو بحواتي بقالن بنسالن اي نفقر يلو قدس يوحنس ينغرنا ملخت حاده قال اي نجر كل جزء مفقري مخان بتجار مفقر لنا حق تتجاروا الخونة فقر لله هاي مالتي للتوسطن ورح للتوسطن جزء لي خنس لحنت معلت لي خنس للتوسطن زمن لي خنس ببطل تجدوا لي خنس بزمن لتجدوا فقر لي خنسي كل جزء أو كل بطل أو كل زمن مفقري مخان مالتي عاوز ياخذ حساب جبنا تفكري لمخان اللي خلنا خنصعر لجبنا مفكرت لمخان خنصعر جبنا مالتي مفكرت مخان مسعر مالت كام اي اندحرينا بعل خاص لسه فوتاوي مخان سبل اخ فوتاوي لخون مغار صعري كونتي لمن تاي مسيركم سب انا يفوتو يلخ يمال 4 نطي 100% خنكا يفوتو لخ مال تخري خنا على خال بس لتفلط سب لخ فوتو وكا صعيركا سب لا حواي حفتي خما خلو لي كلكا خلو كامو سلله لك ግን ሙሉ በሙሉ ይፎት የኔ ይልካ ሐውልቡ ይፎትወን ለይርካ ከተአምን አይካሊ قام إننا نأمن ساعات تهلينا بتعم خبدي بعلنا لسوي فوت لنا إلك ماني من رجعات إيكالي سوي فوت يرني لك من رجعات جن إيكالي سلازين إحنا خنص على الجبنا لسوي فوتوت المخان مفكرت المخان بلي أدلو جيزة جدو بوتا جدو كيجرنا مفكرت مخان إيكال كهوت على زلجين سهر لخفتنا نجبر ساعات الحرالي ناجين سوي لخفتنا نصعر ساعات الحرالي ناجين سوي ما نفوت خايل خص على كاي خليو نهاو خايل خلك كاي خليو نامسجن كايلخ نقفا كاي خليو سلازي كاو تصبينا وي دمو سقلنا
በቃ ለሆነ ጊዜ መፍቀርት ኾይና እንድሕርቃሪና ለሆነ ጊዜ ለለ ንጸልይና ማለትና ጊዜ ገደው ላይ ሁሉ እዚ ከዓ ከምቲ ቅዱስ ዳዊት ልነገረና ኣብ ካልኣይ ሳሙኤል ምዕራፍ 1 ቁጥር 26 ልረኸ ቃለሎ ዮናታንና ዳዊት ከመይ ዓይነት ፍቅሪ ከም ኖሮ ብጣዕሚ ይገርም ብህይወት እናሃለዎ ማለት እዩ እና ዳዊት ፍቅሪ ብጣዕሚ ዝተዓቀነት ድሕሪ ናይ ዮናታን ሞት እዩ ማለት እዩ ዮናታን ብህይወት እናሃለየ ወዲ ሳኦል እዩ ሳኦል ለለ ለዳዊት ልክቀትል ጽዕር ለሎ ንጉስ እዩ እንተኾነ ግን ዮናታን ኣነ ወዲ ንጉስ እየ ሙሰቦይ ኮይነ ለዳዊት ቀቲለ ናቦይ ንግስና ውሕስ ክገብር እየ ሙሰቦይ የለውግን ከይበለ አቡኡ ሳኦል ኣብ ከቢድ ሕማቅ ዝኾነ መንገዲ ስሕተት ኣብ ዝተሰሓተ መንገዲ ከም ዘሎ ተረዲዩ ዳዊት ለለግን ጎልያት ለኣክል ጸላቀት ኢሉ ናይ እስራኤል ነፃነት ለወጀ ዳዊት ሓይሊ እግዚአብሔር ለተገለጸሉ ሰብ ስለለኾነ ምስ ዳዊት ወጊኑ ሙሰቦና ህልየ ግን ምስ ዳዊት መኻኸር ነይሩ አቡኡ ለመኽረ መኽሪ ለዳዊት ልኽቀትሎ ይሓስብ ነይሩ ላው ዳዊት እናኸደለ ለግን እንታይ ይገብር ነይሩ ይመኽሮ ከምዚ ኣይብሎሞ ከምዚ ኣውፃእ ከምዚ ይለካሎሞ ፀባሕ ሓዛም ኣዲ ከይትረኸብ ከምዚ ኣይብለካሎሞ ላውዚ ከምዚ ለለ ቦታ ከይትርከብ ከምዚ ለለ ከምዚ ዓይነት ትሉ ብዙሕ ዓይነት ምልክታት እናገበረ ዳዊት ልኸይቅተል ልገበሮ ፃዕሪ ዮናታን ብጣዕሚ ይገርም ኣብቲ ሽዑ ግዜ ግን ብሓይሊ ሰብ ብስልጣን ተሓሲኑ ሃዚ ዮናታን እዩ ወዲ ንጉስ ንሱ እዩ ክንዕቀል ግባእ ነይሩ ነገር ግን ናዳዊት ብኹናት ይወድቁ ዳዊት ሳኦልን ዮናታንን ክልቲኦም ኣቦይ ወዲ ሞይቶም ምስ ሰምዐ ግን ለለ ልወኸዮ ብኽያት ልተነጋገሮ ንግግር ልገለጾ ፍቅሪ ብጣዕሚ ይገርም ብዘይገደብ ምፍቃር ማለት እዩ እና ዳዊት ኣብ ክልቲኦም ተገሊፀን ዮናታን ብህይወት እናሃለወለ ብጣዕሚ ፈትዮ ነይሩ ዳዊት ከምቲ ዓንተ ወለልናዮ ብህይወት እናሃለኻ ምፍቃር ከም ዝግበአና ማለት እዩ ብህይወት እናሃለየ ጥራሕ ለይኾንስ ምስ ሞተ ለለ ገደብ ለይብሉ ፍቅሪ ማለት እዩ ኩሉ ግዜ መፍቀሩ ምዃኑ ምስ ሞተ ለለ ታይሊ ይመስለኩም ሃመም ኩላ ኢልየከ ዮናታን ሰናይ አንተ ባህብየ ወፈድፋደ ጥቀ ባህብየ ፍቅርከ እምነ ፍቅረ አንስት ታይ ማለት እዩ ባኻሲ ኣብ ልዕሊ ኻሲ ብጣዕሚ ሓዚነ ብጣዕሚ ተጨንቀ ብጣዕሚ ሓሚመ ዮናታን ሓወይ በለ ዮናታን ብድሕሪ ሰናይ አንተ ሰናይ ኻኔርካ ትማሊ ሰናይ ኻኔርካ ሕዝውን ሰናይ ኻ በሰናይ መንገዲ ኻ ተጓዒስካ ለለኻ ብባየ ፎሊ ፍቅረ ለካ ወፈድፋደ ጥቀ ባህብየ بخل تفتاويها بزوالة أجن لنا بواي كمي كم تفتوك هذريهم بخل تفتاو مخان قريتس بزوالة أجن نامن فقر قريت داويت زانا وعلى فقري تاي مالتي أنا سي بتعمي الفتوك يدو نوع على مسكرنا يوصل لماتي سو يفتوى له هو مبي يفتوى له يتفل لبهاس له خنا ماتي كال أي زيو بزي نحضنا من تنخد بتجار مفقر كل جزء مفقر مخان سالسايل له كدميت نحوكا مال كرميت نحوكا مال العالم كله كافتان إشتي سدرا كافتان إشتي كاوجزانا خاص سدرانا جميرو سكعت العلاي لله ناي هاجر مرار حلله سكع أو كل عالم لله فتو عوي بوتها لله بهال سبوعلو إذا حمام زي أو كل لله تاي مالتيو كرميت لحوكا مال سخا خبر سخا تولد سخا الولكاي يخون لا أخ إزاز مالسي العالم الطبيعي أنا لول كويخون أنا لا أي سمعني أنا لو الكوات زي خوينا أي تخوني زبل سبو زحيو مالتي سلازي تحدثنا إلى بحال فقري كفتم نجزاهير لبحال فقر تأيو لحوكا كربيت لحوكا مالت تأيو زي خمتي أبراهام لولط زوجوله مالتي أبراهام لولط لولا نجارنيو مجمرة خاود خلنا طب لتلعلى لولا على 6 سنين أبراهامي ساراي لوط حزم لو سدت كيدم أو سدت كيدم نجزاهير باري هو بزحات سرحتنيات بزحات لحم بزحات باقع بتقرا لا بزح انسساء امصيو لتن بزحات انسساء الحلوله بزحات سرحتنيات رخيو حدا غيزه نا ابراهام ينالوطي سدت لمنتاي كوينلو لبركت كوينلو مالتي لهافت كوينلو مالتي نساتم لول على 6 سي نايلوم يوم لول على 6 المركاوي كم زينالو سدت سديت ناسي كيدناس او طول تسدت ناي سدت كيدناس سريحنا عاوينا عدنا غزان غز سناي لخونه مناورو مچل خونه مناورو خنفطر إن خمن سدت لي خونه ابراهام سدت لول على 6 سي نيبقى لول على 6 بس انا جين لا سدت كيدو افتل تسدت لا እግዚአብሔር ባሪخو لغره مقدنا او سدت للخاتكم من እግዚአብሔር ቤተሰብ بتخكل بحقي እግዚአብሔር املاخ بارخنا اولو سو سلل سرح يخون يلعبي سو بصح ገንዘብ سلل ጨበጠ يخون يلعبي سو ببزح يخون يلعق ببركه يلعق ስለዚህ እግዚአብሔር ከም ዝገርኩም ጠይቁዎ ኣብ ስደት ከይድና ኣለና ነገር ግን አብርሃም ከስደት ከሎ ስደቱ ባሪካ ከም ዝመለስካዮ ለዓድናሲ ባሪካ መልሰና ውሑድ ከና ወፂና ኣብዚሕ ከመልሰና ንእሽተይ ሒዝና ወፂና ዓብይ ሒዝና ለኽንመለስ ሓሳብ ልቦናና ተፈጽሙልና
بجنزة طرح لي خدت بوز إحنا جر كوارخنا مالتي بوز إحنا جر كوارخنا أنتي أوزل لنا يبوتها أوزل لنا يخونتات كنا أو نزل سمعتنا دجمنا سم جاهر أملاخنا نصوعنا بارخنا مال يدلي أبراهام استصديته بستصدته أفتل تصدته جيبوتها باريخ ووجيته تحركم الله سخلوجن بتعامل جرب نجر تمالي بزع بدخنة للي على سينهم لو وقعنا ورا صدره أبراهامين لوطن حزقين تايل موقع مصيركم ناي أبراهام صرحتني تاتي ناي لو صرحتني تاتي سي يتنواقع من إنسان لو وافر اللبوتات أو يومسي ولا تواعيسهم تمالي سفح لنا ربوتا حزقين بس حفتي صويو مالتي مصام جين أبراهام تايل مصيركم لا تلو آيات كل مدري أو كلمة خلا لو يمان تخيرك أنا لو تقام لو تقام تخيرك له أنا لو يمان كخد دلوية سلذي السخام مرز كرمي أنا عخا نسخة حوائخة بصراحة يا مخنيات بإنسسا مخنيات بهافت مخنيات كنبأس عيدلي وما علم كل رب أصل لما تايدي بهافت مخنيات بجنزة مخنيات بسلطان مخنيات لبأس سو وزحيو تخكلني أنا جاهر فقر لله سو تخكلني أملك وتجاهر لله سو حيوانات تصنعوا إجزاهير بزول من قدر وقع السوقين قدمي على حاويل قدمي على حاويل المالت أيو السخالة ولد الخيب وتاخد أنا بدحري إجزاهر الله لنني سلازي كأبراهام تاين فهم نمهر مات قدمية لحوكة قدمية لبعل تجزخة قدمية لبعل جزخة قدمية لعركخة قدمية نعخة نعخة تلكايو الصوف وعلى تاي كلكا نعخبة كلكايو حماق سو كوينو لعخبة ندحلي وركالك جاهر نعخبة كلكايو تخكلن السيو سلازي نحنا نسوي نحله زاهر لله أنا خالينا يوم مالتينا سالساي فقري قدمي على حوكا مواليو اتراو عيلة بزي مخنيات مفكار لبهالي هذه بزحات سوات بمخنيات يفوتوا يوم بمخنيات لا فكر سوت خوينو بمخنيات يقتل مالتي بزي مخنيات لا فكر سوجن بزي مخنيات لا قتل أي خلي بمخنيات غير لا قتل كاي خلي مالتي وتر جيزة مفكري لخوان بزي مخنيات مالت أيو تهيون سلالة حركات فوتوا سلالة خركات خورو سلالة قربكات قروه سلالة حليلكات حاليل لندحر كينو اندحل قربكات لا أي تقروي مالتي اندحل فوتوا كلا أي تفوتوي مالتي اندحل خرك كلا أي تخوري مالتي سلازي بزي مخنيات مفكار بزي مخنيات تاي بقار مفتاو تاي مالتي زي لا قدس باولس لنا غيرنا قالله وأمني فدفاده أفكاركم رئيسية أفكاركم يلو كلا قرنتس معرف 10 تخلته قطر 10 تروعته له ماتيو اسكع 10 حمشته وزي بتعمي لقرب قاليو قدس باولس تايلو لنا له نعاخاتكم تفوتو خسي ها بقى بتعمي ولا تفوتو خمسي بتعمي له عليه سل الفوتيه لو عليه سل الفوتيه مالت ايو باولس تاي غير يقروا مسيركم لتم مؤمنانو انا ابوكم يه نسخاتكم ولديكم سلازي انا خواخاتكم لدولي يلي هذه كواخاتكم لدولي نغير يلي مالت ايو ولاديكم سكع لخونه ناهي مالت ابو ناي ممهروم يو ابوهم يو مرحيهم يو لا وانجل لهم صوم لا هيمانوت لهم صوم لتخلم تخيل للستيوم لعيوم لله بتجاهر له ولا من قدي مؤمنانو باغواو لحلي باولس يو سلازي باولس تايلهم لزم مؤمنانو زم لقو لزمنا هيمانوت ولادو انا ابوكم ينساتكم ولادو يخوم سلازي ولديهم لدقوم لحليل لهم ولديهم لدقوم لعقر لهم ولدهم يوم ولديهم لدقوم بزح جنزو سوسيوم لولادهم لورسوهم باي ولاد لولدي اي يورسوهم ورث يورسوهم سلازي انا لا اخذكم لورسوكم نجر علني لا اخذكم لورسوكم نجر علني لا اخذكم لوكم نجر علني حفتاميه لا اخذكم كهفتم ولاديه لا اخذكم لورس حفت لنا علي رستي نسوت سماي ولخنا منغسته سماياتيو اغزاهر لهبنا لخنا كلها انت رست خوينو انا بعلي مريحه لافت منغسته كاتيكم دلو لخنكم ولاديكم ييبل سلازي كاخذكم دلساي يلي سلازي نعخذكم غني فوتوكم يي هذه كاخم لدلي نجر يلي انا قلنا اخذكم بتعمير فوتوكم نعاخذكم بمفتاوي له على يلفوت له مالتي ييلو بتخكل له سول يصل مجمريا لو على يصلي لو على يصلي مالت كما مالتي لو على يصلي لسوي يصلي لو على يفوت له لسوي يفوت لو على خايفه تخال سوي يفوت مصحف قدس بزوله مسرت كامي عند حري الناسي لبعل خا مفتاو مالت لسو مفتاو مالتي لسو مفتاو مالت لا لو على خا مفتاو مالتي كامي مالتي لسو دحر فوتيها
سو سلال فوتها إجزاهر فوتوكا إجزاهر سلال فوتوكا له من قصة سمعت تأتي بخالي بهلا لسبب مفتوكا لمن تقيم كلها لو على خفتي خلها لو على خط قيم كلها مالتي لو على من قصة سمعت كأتي نجزاهر سو كخونية ولد إجزاهر كخونية عند حل يوركاكين لو على خبري خلها مجمرتها خفتنا إجزاهر فقروت خلها إجزاهر بزولك من قد يسمع خاي سلا لي سمع خالها تقبر لها حوكات تصلي لها حوكات تصلي لها تسلون كله على خسلة صلاها حوكا بمثلها كهن مساسلة تأتي سلازي تاعنا خندلينا نعاخاتكم سلو الفوتو خسي لو على اي الفوت له انبر لاخاتكم يخونكم يلو قدس باولس يناغر لكع ولادي لولادو بمنتا الفوتو بمخنيات يخون الفوتو لفت ነገር ስለሌለው ቆልዓ ይخون الفوتو ከብህፃነት ጀምሩ ወለዲ ለውላዶ በነፃ አይፎቱዎ በነፃ ስቆሎም በነፃ አይፎቱዎም በነፃ ይምግዎም በነፃ ይሐሊሎም በነፃ ሁሉ ነገር ይገውርሎም ታይ ስለለሆነ ወላዶም ስለለሆነ ጥራህ ማለት ولادهم سلالخان راح يفتوه سلازي كم تولادي الولاد بنات الفتي كم تولادي الولادو بزي مخنيات الفتي أنا لبلي مخنيات يفتوه كله ويلو قدس قالس كم تناجر أو كلا يكون الدرس 10 تغلطة قدر 10 ترعته حزين إحنا أقول بزي مخنيات من فقر حيواناتاوي سرعتنا حيواناتاوي حقنا حيواناتاوي ملختي ناجزاوير حساب مصحف قدساوي مستير للو ترجميو مالتينا بزي مخنيات مفتاح سباتنا فتايم كصلنا يخوليهم نحنا سقولنا نفتوه سباتنا فتايم كقودنا يخوليهم نحنا سقولنا نفتوه سباتنا فتايم بزح نجار حصلنا يخوليهم سقام يقولي نحنا نفته بصير له سوي خي يسألنا مقار لي كالي سوي حماق خي حصلنا مقار لي كالي سوي أنا حماق الرأي خيه له مقار لي كالي ولدنا بمثال خلنا جرو خلوسي عواف بسماي مبرر مالت عواف بسماي كيورا مقار أي كالي يقولوا تخكلي بسماي كي تفرّا تلقانيس أي سمع خاي بسماي الخير مقبر لسلطان يقول لخاي حاج لا يقول لخاي عواف أو جوج أورس خامس إين جوج خيسر حمقار جيني كالي تاي مالتيو أورس يخص سلطان ديك أيوه مالت كويو عواف أورس خان تحرك عرفة خلين خيت عرفة لك تدخل كري خارس خاص سلطان لكاي بعد خالو على خاصلته نن مالتي جوج خيسر حركة مقبر كاليو بسماي كي تفرّا مقبر خي تفرّا الكام خل كالجيني كالي كم زبها كله سبات لأنا خيط لنا حماك يوقعنا حماك يوريلنا حماك يحسولنا حماك يمنا لنا مقار أي كالنا لنا علم لبس للولو أو لبوا ماتنا لخن النسل لين خل لبس صار لخن فلس لين خل تفلتنا لهم خلك العقل مسل لنا أبع لنا قد سلطان لنا هاي مالتي يبع لنا سلطان لنا مالت نحنا لسه كين نسأل مقار جن نخلينا مالتي نحنا لسه حماك كين حسب مقار جن نخلينا نحنا لسه حماك كين منا مقار جن نخلينا نحنا لسوات ورقة الموتر كين منا مقارجين نخلينا نحنا لسوات أين قدي مقارجين نخلينا نحنا لسوات أين صلي مقارجين نخلينا مالت سلسي سلطان بعلنا له راح نحنا لو عنا بعلنا لسو نفطة كاو جاهر لنا لتم حماق لحاسو لتم أين حماق لمني لتم نحنا لأنا حماق لحاسولنا حماق لخنكون لصور حب بوزحت على الجورن سيد أنا وزخنا من قد لقوا على السوات نقد تايك جورن بيجار كل كلام يو أو سنكسر علت عسراي حدي لولا تاريخ كلها نخنا نبوخها حسب خجاوزكم مسكرم عسراي حدي علت عسراي حدي أدنى دنجل ما بعد دنجل ما رمدنا يستيننا قبريانس لبهالو تاريخ الله قدس قبريانس لو قدسنا لوقعه كوناي تنقلنا هيوت وصيو هايمانوت حيزو تطميقو ديكونا حيزو كهنات حيزو منكيسو باباس لخونه بوي حزب قدسنا صوع بيتكشانا كافتم ناي عالم تنقل تربال بتنقلنا لفلنا ربوي قدست يستينا للولكع لول الراخ ولا لجن يستينا صلي مالتي يستينا تفوتي نيرا نجرجن تفقرنسو وكل خنا فرق هم تعن طولنا نيرا فقر سلا الخنا إجزاهير له أو خينو نايا صلات الناس سمعه بس أخيني يحلوا نيرو بزلة تاريخ له وخيرنا خندري أصل الدلوخية كما حسب كلام مع التلف دم بجرنا صرح لنا نخلينا لنا سلازي أكوي بزخنا فقر خصال إخوات خاي خون يوم ويدم أكوي خنا حسب من نايت قلنا منفس بناي دقمت منفس أجاننتنا لأخو ناتك أوركت لمني بزح السبات كم زي مني لك أخواني يخليه السخات فلطمن ليت فلطمن تقوم تمر ليت تقوم تمن حر إذا تاني نحسب اللي قاله كحماق كيم يا خمسة كيم قال كوي البهل قاله خمسة كوي حماق سو كي البهل إنه لهم ساعات وحدات أخواني يخليه الساعات طرح لي يكون عدد بلاش له لا أتمنى خلو بجنزونا دل لهم ساعات لا يوم عدد أتفوق له سلازي زي أتم بصحة أوجن خال له ساعات معلومة يتفلطمي مالتي سلازي كاوزي أتم كم يجرك تكالا خال إن حركة الساعة بناس الخلنا فتوه بزي مخنيات الخلنا فتوه
فقر السب يهليها بصلة صنع بمسجنا صنع بأملكه تجاهر صنع نجاهر فقره والبخاي حدر جاهر أملاك أخلني نصه اللي بعددني لك بصلة بصومن بسجدة بقرآن جاهر بزاز زمن قدي نصنع عمه بالحرية سيطان أنا حيل الورد يولش عن رينا كم يقول لنا قدس مصحف تايل لنا تنقلاسي أو إسرائيل أي سرح توديو سلازي ناينا دخمتي بر سيطان الناس سيطان لخونا مرختي أنا تايو لي مالتي أي سرح سلازي لخلو بزي مغنيات بفتاو لبل راعي حساويو اتحامشاينا أنا مودعتها للقين صلاة مفتاو لبل اتناي كريستنا ناي مودعتها ناي حدا كريستيان معكنا مالتي لإقرأ من قد ناس تمرتزي ناينا درجة أوي كم زلنا لإقرأ من قدنا لنا فتش لينا أمن تاينا لنا تعالى فقر لنا نسات نفوتينا جن بنت أنا نفوت يوم لنا ليفل هيوتنا ما ننتنا نفتش له من قدي حدا جزاجن نعلنا حريقنا ناس ساعات نوقع ساعات له بزحتنا الخونة تمرت خلنا سمع خلنا ناس تاي مخالنا ودي بالساعتنا نتحعزه كم زي اللي جبر سونيو خبار كل حدا ما فرسي اللي خام اللي قال مالت ديو للسونيو يخوني كامل اللي قال أي بهلي كم بعلي كي أي تفردوا خي يفردكم سلا الخرامات صلاة خام مفتاح مالت كم أيو إن حريلنا قويتا كريستوس ماتيوس حمشتروا عرعتي الأزازنا أفكروا صلاةكم يقولكم الله أبولي كده صلاة صلاة فتاوي خافت خامتها لا تفلطيهم حازقين حدش لقناة إزاس يوكم الله ويلنا حدش كده عند قويتا كريستوس الشيء تعيو نحنا صلاتهم فتاو للرقبهم مرقوهم للصادرهم تايقولهم صلي الله هذه أوظ فقر زي الله سب كميل العدل جاي بتخكل لو قويتا بقال تناقرنا أيو بتجار لفصيم الله أيو كمي عم مسكال كوين ولا تملوا جوا ولا تمشين كروا ولا تملوا جرفوا ولا تملوا ساقيوا ولا تملوا أسروا ولا تملوا ساقلوا سبعة تايلو لو جوروا ولا أي فتو ويما تايقول الله يقرأ ولا الله بكريستوس كريستيانية للسوسي زيوم معك أني تاتس أو هو تخلى ما مدلله بتخكل لا صلاة خمفتة وحرق ذلك النجار يا خوني حرق ذلك إيه بقى عن صلاة خفتين النجويته صلاة يفتوخي وكان صلاة يفتوي ليه فتوخي سلزي أنا كريستيان يخونك كمالة ديلو تصفى القرص ولا حد هاي خوني بدرجة الدية بحرق زي خوني تمرتها مرة فلات جن قديت أيو مصحف كده صح حسام فلات جن قديت أنا أيو نفلطه مفلات فرق مقباري يقولوا لدنا نفلط أمه بالحري مسفلطنا يتاين نقبر نجمبر الحري جابنا جهة لخفص منا أي مالتي سلازي ولدنا وعلى ولو علم تفاقير مس صلاة ولا مفتاح درجة لوضحه بحرق زي خوني بدرجة مالتي كحدا بطل حدا نوح نجر لتتخلى مثلا بحرق سر اللي كيخوني الدية تحنت سكالات دية دجنا تحنت ترقص دجنا لفت تحنت تدية بخالي بهلا عبيتك ببنيشتي أو تحت نيرك على العلاي خن كتريه هوت كله مالتي سلازي صلاة خا مفتاح كم زي قويتا بقالين بتجار لمهارنا قدس أولس ون صلاة خا مفتاح كم يجي رخم النجرنا وأماني ره صلاة أولو ولا أماني سما أصيو وزنت لما جبرك أفهم إسات تودي تستجاب بدي ورسو هاي مالتيو صلاة خاصي ولا اندحر طميو أو العيو اندحر طميو لا أستيو زين اندحر طميو صلاة خاب طميو اندحر ولا خيو طميو لا اندحر استخيو أو تقوم جيزان اندحر حق سكايو أحزنو جيزان اندحر تحنا حزن تخافال خينك ولا حوي أو رأسي إخات تدور اللخا مالت أفهم إسات مالت ناي حويتي فهم حوي أو رأسه تزنسنسال للخا مالت يويلو هاي مالت يحوي مالت اندحر يزحوي لك أنا يصل لهم برس يصل إني لك أنا يحمق الحصول لهم بس حمق يحصل لي إلو بناتك فقر تصحيو لافت سنة لخنا فقري وصيت عريقك يكرت حاتيتك لافت تخكلني لخنا نجزاه حسن اندحر مصيو ناي فقر حوي أو رب تحضر للخيل فقر بحوي مسالي تفلطيهم إسات أمسايك واستعلم ومن تفكر زين ولا عنده دوتا إلو قويتا كريستوس أو لوكاس ونجي لا علم سي ولا حوى مسي الله سلازل دمص هو حوله تخبري خندد أيه هي تلا علم لو حوت أيه مخ عمس إلا لندا حوت أيه عندنا فقري منفساوي مقات منفساوي حوي منفساوي ها بمنفس قدس حوي بمنفس قدس المثل سلازي حدث منفس قدس حديروه مالت موقته منفس قدس نيو مالتي سلازي حوي له رؤس تنسل الله مالت تتمريسنا فقر حوي تزي تمريس لا بوعلو بزوسنا من قدي ناي جهنم مسات حوي يخد له مالتي اسخاقنا على خطوات هذه
مملاسي ناتو نستخاجد بتجور الجبكة جاريو صلاتهم وكان هذا الشيء أبولي كذا صلاتهم الفصوصة أكلات ودم قدسان وزحتيهم نسوون تأيلل لأوكي بوكي يتشنفون دي القدس باولس أفتح مرختي رامي عصر تخلط قطر عشرة لأوكيش بوكي يتشنفوا مالت حوخ مسألة خلوا عنك يتحسكا ويدوم حوخ يسكا يكون كتشنفوا لحاوي بما يلشنف لتعبيد بتحسنا يلشنف للتفل عليه أسرار بزخانة ويدومو ناتو قلوات بزخانة نجار خاتشنفوا مالتي سلازي أبولي كلام كينام يوسف لجورا أريد فترة مرة في حمسالينيو إحوات تصلي يومه دوديوم قد قيطم لا غرغاد دريوم كا غرغاد وصيم لشيطم ل30 قرش لويطمو يوسف ግብጽ ኮይኑ ንጉስ ኮይኑ ጸኒሑ እንደገና ሕዋቱ ኸይደሙ ሰብኡም ሰማይ አይቀው ታሪኩ ሕጽር ብዝበለ ማለት እዩ ያይቀው ኩሞት ከለ ግን ሓንተ ቃል ትዝ ኢላቶም ሕማቕ መጋር ወትር ግዜ ይጠፍ ኢለ ሓጢያት ለገረሰብ ከይርስዖ ለምንታ አይርሳዕ እሞ ዘወልቀ በኃጢያት ይርሳ እስመዘ ይትረሳ ይብል ቅዳሴ እግዚ በኃጢያት ለወልቀ ሰብሲ አይርስዕ ለምንታ አይርሳዕ ስለዚህ ልጎርዎ ሓጢያቶም ልጎርዎ በደሎም አቦና አይቀውና ሃለ በሰላም ነርና حزي ግን አይቀው በና መስቦተሲ ዮሴፍ ሕማቅ ክፈድየና እዩ ኢሎም ሓስዮም ትፈልጥይኹም ሰብ ከም ልቡ ኢለ ሓስብ ሰብ ከም በዓል ኢለ ሓስብ ማለት እዩ ሰናይ ልብ ለሎ ካብቲ ሰናይ ለኾነ መዝገብ ልቡ ሰናይ ሓሳብ ይውፅእ እኩይ ለኾነ ሓሳብ ለሎ ካብቲ እኩይ ለኾነ መዝገብ ልቡ እኩይ ለኾነ ሓሳብ ይውፅእ ዮሴፍ ሰናይ ለኾነ ሓሳብ ስለለሎ ለአቶም እኩይ ክፈድዮም ይደለይ ብትልጎሩ ወልክዕ ክፈድዮም ይደለይ ንሳቶም እኩያን ስለለኾነ ኢሎም ሕማቅ ስራሕ ስለሰርሑ بتلقور لك أخبر ينا إلى الحماق حسيهم كأوجين يوسف تايل مسيركم يتفرو ويلوم يوسف يتفروه اسم زج زاهر أنا مع وظفت رات حمسة راح زر شعنته تاي مالتيو حواتي أي تفرحوا يلوم يوسف ناق زاهر سو ترجيزة أي تفرح أي تدنجز ملاك زاهر لا زكرياس مطي زكرياس أي تفرح صلوات كأكون بزاهر بطيح يلوله لتناديش تلفت تنسى تايل ولا أنت ملاك أي تفرحة لتسقى كرسوس كم تدلي على خلي فلت الله يوم أي تفرحة أي تدنجز أي لا نجاير سو ترجيزة مرة جاقعي وترجيزة سلامة والخانة ملقتي وترجيزة خولورة كي يخلع على كاكوس بتقول بفقرن بتحتنا نبر مفرر حط خانة من قدي مدانا قصي مبرر وز خانة من قدي خانة النجار سلازي يوسف تايل أي تفرحة تدنجزو كامي أنا نجاير يوم بتعم هاي تعمق علي مسلوكم بتخك له كله بعرفون وحدره أنا سناجزاوي هرية كم شيء عينت لبس جاهر أملاخ يعدلنا ناجزاوي هرية لبي ناجزاوي هرية بلاي مالنا خلت حدا بس إحنا وهيوتنا ناجزاوي هرية بلاي مالنا تاي مالتيو حدا ناجزاوي هرية ليه ولا ممكن هفتيخون وقاتيخون سلطانيخون عويتيخون كل العلوم مسوع لنا حذا هفتامي عوية نال نخرع بتعيد للتنفس بزحيو لا بتعيد حدا قال ورقصة بزحيو تحدا لا ناجزاوي هرية بلاي مالو بالتفعل عليه فترة تفتينه بمكرة تتحيزه أنا كنا إجزاهيرية أورس مكرة سلطان لني أورس الشيطان سلطان لني إجزاهير حسين كل خشن فيه بلي موالو تسفر وقر الصولة بزحيه سلذي العالم لتحمق لخنا حسابنا لتحمقت لخنا ساعات لتمنع يقال أنت منفس حجاب من وقت لنا أكلات كم زين ولا أنا نجزاهيرية تأرجي كتفتحوا خلهم إذا لي ويتا لا يتواصلوا والهم أنت يلكم سي قويت أيدل يالله بولو وكيل تهلا إنه تاريخ الدليل أنا نجزاهير يمارس كلت حسابات طقم أو كلت طقم له حدا لغاية عبي جارك مالت أيو بزخونه يخون نجاري تعبي لمن تاي سخان نجزاهير يخمو هو أنا علي نجزاهيرين دحريلس هفتي سلطان وقت كان يخلي نجار كلنا من نجزاهيري مالتي سلازي نجزاهيرية دول منفس محدار كلا نجار مكره خاز حكى له أو جيزة فترة خا جيزة إنك تكلم أنا نجزاهيرية أنا عالم يخونكي أنا ناس شيطان يخونكي أنا جنزوي ناتين أنا نجنزوي يخونكي أنا ناس عالم زي تلا أخي يخونكي أنا العالم كجزء تفطركم بقى عالم الأيخ جزءني ها يتفطري سلذي أنا نامني نجزاهيرية أيوه نجزاهير لخونا السبكة هيجبر إن حرينا كاوت عبيتن كاوت صام قراصن رحيقو أكون زجور وسوات نصل وسوات كم يوسف هيجبر مالتي أي تفرحي تدونكو أنا نجزاهيرية نسخاتكم الأي يلين دياو قدس يوسف تايلن أنتم السبكركم إكيت العلي وجزاهير مكره سناي نمتى مالتيو هزو بزم الجول لتقوي لوزي قديم ولوزي لمسأني نسخاتكم الأي تقطعكم لدروا خمني ليش هذه يوسف كم زيول أنتم السبكركم إكيت العلي وجزاهير مكره سناي العلي نسخاتكم
قطقيتكم لا غدغاد دريكم እንደገና ላይ አውጽይኩም ሸጥኩም حليفكم لصلأ لهاوكمني لا خالي عدل ሸጥኩም ላግጽ ለወረድኩምኒ እኩይ ስለልሐሰብኩም እዩ እግዚአብሔር እዚ ክግበር ከሎ ሱቅ ለወለግን ሰናይ ስለልሐሰብ እዩ እግዚአብሔር ሰናይ እዩ መኺሩ ማለት እዩ ኣነ ለተናዓቁ ላፍት ለኸሮ ቦታ ክወጽሞ መከራ ናይ ረሃብ ግዜ ካብ ንመጽ ፈሪጡ ንስኻትኩም ብዝትምገውሉ ንስኻትኩም ብዝትልሕሉ መንገዲ እግዚአብሔር ባዕሉ ይጸሪግዎ ኢሉ ይሆዮም ሆሮም ማለት እዩ ንዑውን እዩ ነቶም ብሕጉን ብትእዛዝን ብቕንዕና ዝጓዓዝ ሰናይ ኩሉ ነገር ኩሉ ልሰናይ እዩ ልተባሃለ ማለት ኢና ሓደ ሓደ ግዜ እግዚአብሔር ቤተሰብ بفلاي ጸገም ለለና بفلاي ስደት ለለና بفلاي ተፈላለየ ጸገምን ሽግርን ለለና ሰዓት እግዚአብሔር አምላኽ እቲ ህል ለለ ጸገም ለሰናይና ክኾን ይኽእል እዩ ኢልካም ሕሳብ ዓቢ ነገር እዩ ዮሴፍ ከም ኢሉ ሓሲቡ ኣነ ለተሰደት ኩሉ ኣነ ለተደውደው ኩሉ ኣነ ለተቀጥቀጥ ኩሉ ኣነ ለተሸጥ ኩሉ መንገዲ ብናታትኩም በቶም ቀጥቀጥቲ በቶም ሕማቅ ለሰርሑ በቶም ሕማቅ ለሐሰውለ ይሕዋታይ ሕማቅ ይነር ተኽክል እዩ እግዚአብሔር ግን ሕማቅ ለተሐሰውና ሰብ ሐሳብ ግን ላሰናይ ቀርይዎ እግዚአብሔር ጸልባት ለብርሃን መቅያር ሕማቅ ላው ጽቡቅ መቅያር ድኽነት ለሃፍት መቅያር ስደት ለመመለስ መቅያር ነገራት ላው ጽቡቅ ለመቅያር ለእግዚአብሔር አምላክ ወትርይዘ ልማድ እዩ ባሂር እዩ ስሩሑ እዩ ስለዚህ እግዚአብሔር ቤተሰብ እዚ ይመስልሞ ሓው ጸላኢኻ ሙፍታ ማለት ከም ዮሴፍ ለልደውደውካ ለልቀጥቀጠካ ለልሸጠካ ሰናይ ምሕሳብ ቀጥቂጡ ንዝደረየካ መጋው ምዃን እዚ እዩ ምልክቱ ማለት እዩ ስለዚህ እዚ እዩሞ ኩሉ ነገር ለሰናይ ምዃን በቃ لسناي خوني إلكا تصفى بقار كنحزار قبلنا جين مكرا بخلي التناجر كمسأكاي خليه فتنا بخلي التناجر كمسأكاي خليه بحاتيات كلمة أكا مكرا خليه خل حاتيات كي جوركا عادق سل الخونكا يوه سل الخونكا أو نوع سل الخونكا كريستيان سل الخونكا لهم بس خليه كل الخونات حساسان نحن هاليوكا جين تي بتصير كمهنيات ويدمو كريستيان بمخان كلمة أكا مكرا إجزاهير لسنا أيو خجورة نسخاو لسنا الكام حساب قلت الخون حسابي منيات صح حقني ابو هانكا اذا ما كراسو مص يكونيو بحاتيات مخنيات ولا كات خونه بناتكا غدلت بناتكا سنفنا بناتكا لي مصلاي بناتكا لي تنساهين قراوين صوامن بزي مخانكا سناي لخونه تغار بزي مغار كولا كات مص مكرا بعل حدا تاي عوي تسفالو እግዚአብሔር አምላክ በከመ ምህረትከ አምላክ ነው አኮ በከመ አበሳና ከም አበሳና ከም በደልና ከም ኃጢአተይ ከም በደለይ ከም ጉድለተይ ከም ስንፍና ላይ ሆነሰይ ከም ምህረትካ ገበርልይ ኩስላለ خلኻ ጎይታ ለለ እቲ በኃጢአት ለመጸኳስ ለምንታይ ጎሮ ጎይታ ለሰናይ ጎሮ ለበረከት ይጎሮ ስለዚህ እዚ ይመና እግዚአብሔር ቤተሰብ ሰናይ ለኾነ ፍቅሪ ተሓደ በተግባር ብዙኾነ ተግባራው ብዙኾነ ፍቅሪ መፍቃር እቲ ኻልኣይ ለለ ኩሉ ግዜ መፍቀሩ ምኻን እቲ ሳልሳይ ለለ በዘይ ምኽንያት መፍቃር እቲ ራዓይ ለለ ታይል በሃል ንሓውካ ቅድሚት ንሓውካ በመባል እቲ ሓምሻይ ለለ ጸራኢኻ ምፍታው ብዙ ኻፊልና ርኢና የመለና እስኻስኩም ከዓ እዚ መሰረት በመጋር كاوزي بالعلي أصفحكم كم تريوه كم ترجموه إذا ما كنتم مساطروه يأمنيه سلطة خاطركمنا باسم جاهير كنا مسجن دلي طعمنا نخوركم طعمنا نفوتوكم طعمنا نمسجنكم جاهير أملاك ببزر لكم سلامكم يزح بركة يزح لنا لخلهنا كاو حليف جن فقر أوزل نجر جن أربعة نجرات خنري حمش ديش تلخون حسات تغلل بلا خنجركم يدلي أو هوتنا أو لبنا فلالينا خنريهم لقبونا نجارات مالتي أوش ناس ناخذ فقر حوسوس ندحري لنا بتعم حوسوس لخنا هوتي إخوان فلالينا خنردهم لدل خوف حسات كنت أيو حدا نجزاهر زوها فقري نجزاهر لوها فقري مالت أيو نجزاهر حدا أيو كلا نجزاهر يلي نجزاهر من مارس يولي سلازي نجزاهر لوها فقري أو لبنا لخنا ومبرني وجزاهر سلازي نجزاهر لوها فقري لما نبي وهاي كلاي اللي بعد حدارك أو اللي بعد حدارك لوها فقري سالساي لولد دخا أو يدوم اللي بيسوي كازوها فقري راعي لعرق تخلوها فقري شاي لا لندايان ويدوم اللي صقمات لوها فقري مالتي لولد دوزل نمنفس ولدنا خوني خوريهم ناس جا ولدنا خوني خوريهم لندايان صقمات لوها فقري جين خلها أنا من هذا حدشنا يخريو جين نحنا خنفوتهم يلقبنا خام تجاهر لأنا الفتنة نحنا لأتهم مالتينا زوم فقرة هزياتهم جينيو زيام نجاهر بمفكر نفكرهم فقرياتنا يوم يلو نازياتهم فقري كم نجاهر فقري زفريان دنا تخوينجين عملوا كوت أوت توايدي في اللات مالتي نجاهر بمفتاو لزيام بمولهم نتقول لهم زياتهم بمولهم بمفتاو لا نجاهر فقرنا عويل لهم فقرتات يومه سلزي بزيم فرينا خنفرطهم يقبلنا أو كتصل زياتهم بزرزر لخن ريومنا لخن لها نجاهر أملاخ عدمنت عناني عدلنا سلام كتتاركم تعمينا مسجن
يغنينا سبحان الله እግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን።